حبينا نبارك لاخونا ابو فيصل على زواجه من منيره، والله يدوم هالفرحه بينهم. طبعا ابو فيصل معروف عنه بالمفاجآت، واليوم هو خاش لكم مفاجأة حلوة، وللشرف ان انا اعلنها لكم. رحبوا معاي بالزوجة الثانية مريمي. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. طبعا ابو فيصل مفاجآته ما تخلص. رحبوا معاي بالزوجة الثالثة زينب. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. لا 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 ابو فيصل مخرطة هالليلة. رحبوا معاي بالزوجة الرابعة فط فطامي. ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. مفاجأة حلوة صح؟ أتوقع ما حد سواها من قبل. 4 زوجات في ليلة واحدة. على فكرة ترى احتمال يحطوني في موسوعة جينيس. إن شاء الله. خليني أقول لكم السالفة من البداية. زوجتي الأولى منيرة ما ترى أنا بتزوج عليها مريمي، بس مريمي ترى عن منيرة، بس ما ترى عن زينب وفطامي. الوحيدين اللي يعرفون بدي السالفة كلها فطامي ودي يجيبوا علي. مرحبا معكم، ودي تجيبوا علي للطلب والاستفسار 392949. مصدومين صح؟ معذورين ترى، لأن ما حد يظن أن أتزوج على بنته، بس يكون في علمكم أنا ريال بخير ومقتدر، وأعرف الحلال والحرام، وأعرف أن الشرع حلل 4، وهذا الشيء اللي أنتم راضين تفهمونه. أنا ما قصيت على أحد ولا خدعت أحد، ويشهد الله علي أن أنا أحبهم 4، وأعطيت كل واحدة فيهم مهرها، وبحطهم في عيوني، واليوم جمعتهم وحطيتهم قدام الأمر الواقع. إذا في واحدة منكم مو بعاجبها الوضع تقوم هي وفستانها وتشيل أهلها وتطلع برا، لأن البنات الاحتياط موجودين.